السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنبتدي النهاردة معانا في إنشاء مشروع جديد من الصفر. المشروع هيتكون من إيه؟ هيكون معانا مديول ال ESP32، هيكون معانا ال RTC. مش هنتعامل مع المديول كاملة، هنتعامل مع ال IC نفسه اللي هو ال DS 3231 والبطارية. هيكون معانا حساس ال DHT وحساس ال NTC وشاشة ال LCD ولوجيك ليفل كونفرتر ودايرة تنظيم الجهد وريليهات الخارج. اللي مش محمل البرنامج يا جماعة هيكون روابط موجودة تحت الفيديو يحمل منها البرنامج لو مش محمله عنده. الفيديو دوت برعاية GLC PCB. أول حاجة عندنا هنا عشان تعمل اوردر تبدأ تسجل عندك بالإيميل بتاعك، تعمل ساين إن. طبعا أنا مسجل قبل كده. وبعد كده بتعمل اوردر ناو، ترفع ملف الجربر بتاعك من على جهازك، تختار ملف الجربر بتاعك، وبعد كده بتعمل سيف تو كارت. وبعد كده بتعمل تشيك أوت. بعد كده بتكتب العنوان بتاعك والتفاصيل بتاع اسمك عشان يجيلك لغاية باب البيت عندك. بعد كده بتعمل سيف. بعد كده بتشوف طريقة الشحن المناسبة ليك، بتدوس كونتينيو. بعد كده بتدوس كونتينيو، وإن شاء الله بتجيلك في أقرب وقت إن شاء الله. هنبتدي معانا على طول عشان ننشئ مشروع جديد. هنيجي هنا من فايل، نيو، بروجكت، لوكال بروجكت. هنسمي البروجكت بتاعنا ايه؟ نسميه مثلا ال ESP بروجكت. عايز تحطه فين عندك؟ حطه مثلا على سطح المكتب على الديسكتوب. نعمل فولدر جديد نسميه مثلا ال ESP بروجكت. نقول له select folder. بعد كده نضغط create. كده عملت المشروع في الأول. عشان بقى نحط الملفات في السكيما والبي سي بي نضغط كليك يمين عليه، edit new to project schematic. طبعا يا جماعة في المشروع هنا أنا بعمل مشروع من 3 سكيما. ده لو ممكن يعني لو مزادش معانا، بس هو في الأول بنحط 3: واحدة للإنبوت وواحدة للكنترول وواحدة للأوتبوت. طبعا البي سي بي بتبقى واحدة بس، فهنعمل معايا 3 سكيماتيك وواحدة بي سي بي. تمام. edit new بعد كده البي سي بي بتاع المشروع. عشان نحفظهم بدوس بقى فوق سيف عشان يسيف لي كل المشروع. هيجي يسيفهم لي واحدة ورا التانية يقول لي انت عايز تسميهم ايه. نضغط سيف. يقول لي الأول عايز تسمي البي سي بي، عايز تسميها ايه؟ مثلا اسميها ال ESP 32 مثلا. تمام. سيف. زي ما قلنا بسميهم واحدة أنا عندي الانبوت، واحدة بسميها كنترول، واحدة بسميها الاوتبوت. سيف. كده أنا عملت المشروع بتاعي، ملفاته مظبوطة وحفظتها. تمام. تاني خطوة عندنا علشان أعمل المكتبات بتاعتي المشروع وأبدأ أحط الملفات فيها واحدة واحدة. بضغط عليها كليك يمين Add New to Project، بنزل تحت Schematic Library و PCB Library. نضغط على السيماتيك الأول. طبعا بيجيب لي كومبوننت الأول فاضية، وبعد كده برجع تاني بضغط عليه كليك يمين، بدأ أنزل برضو وأضغط PCB Library. تمام. برجع برضو هنا من Project، بضغط برضو سيف عشان يسيفهم الاتنين. أنا طبعا بخليهم بنفس الاسم علشان بخلي هي مكتبة واحدة في كل السكيما والبي سي بي. تمام. ابتدي بقى أحط المكونات اللي عندي بتاع المشروع. هسيب لكم فولدر يا جماعة تحت الفيديو، يعني هحط فيه المكونات الابتدائية اللي هنشتغل بيها في المشروع دوت، يعني دي اعتبروها هدية يعني. الديسكتوب ال ESP بروجكت ده المشروع بتاعنا يا جماعة. تمام. البروجكت والبي سي بتاعتنا والتلاتة سكيماتيك، وطبعا المكتبتين اللايبراري بتوعنا. المجلد ده يا جماعة اللي اسمه ليب. تمام. ده انا هحسبه لكم تحت الفيديو. يعني هو فيه مكونات كتير، ده يعتبر اللي هنستعملهم. ممكن حتى احط لكم الاي اس بي بس المديول، يعني انا هركب معاكم دلوقتي هحط الاي اس بي معاكم في المشروع. وبقية المكونات ممكن يعني علشان في مكتبات من دول ممكن انت تفتحها هتلاقي فيها مكونات كتير جدا. انا بختار الحاجة الوحيدة بس اللي انا عايزها من موقع مثلا وي اونلاين. ده بينزل حاجات كتير قوي. انا هنزل لكم مكتبة انتجريتد فيها الاتنين مع بعض. تمام. مع مكتبة الاي اس بي هننزل بس دلوقتي نفتح معاكم الاي اس بي، فيبقى هنتعامل كله بنفس الخطوة دي. تمام. بعد كده extract source
ريموف عشان كنت فاتحها قبل كده. بفتح الأول البي سي بي عشان أجيب يا جماعة الشكل ال3D بتاعها. هي دلوقتي من غير أي 3D خالص. يعني لو رحنا الرقم 3 أو من فيو 3 مفيش أي شكل 3D. نضغط 2 نرجع تاني، نضغط هنا من بليس 3D body، نضغط تاب من الكيبورد، بيتفتح لي قائمة البروبرتيز. نقفل بس اللي فوق ديت. نفتح البروبرتيز، جينيريك، شوز، بروح للمكان اللي فيه المشروع بتاعي الديسكتوب، ال ESCP project، اللايبراري، ال ESCP 32. ده الشكل بتاعنا. بضغط عليه open، بدوس هنا play، بضغط هنا كليك، بعد كده كليك يمين خروج، بعد كده أروح للوضع 3D من رقم 3. بلاقي الشكل عندي هنا اهوت بس واقف. نضغط عليه 2 كليك، واجي هنا الروتيشن اكس، اضغط 90 ينام معايا، اضغط هنا كليك، نروح وضع 2D من رقم 2، اجيب الشكل بتاعي معايا واكبر كده زومينج، خليه في النص هنا كده بالظبط. تمام، اسيبه، نروح لوضع 3D من رقم 3، تلاقي ايه ظبط معايا بالظبط على البدات. مظبوط تمام. تمام، كنترول اف بتلف معاك. 9 بيجيبه بزاوية، 8 0 في النص. نرجع وضع 2D من رقم 2. بعد ما تخلص ما تنساش لازم تعمل سيف. يعني قدامك كده العلامة حمراء اللي انت شغال عليها لازم ما تسيفش، تضغط سيف. تمام، بعد كده نروح السكيماتيك بتاعته اللي احنا لسه مفتحناهاش، نضغط هنا 2 كليك عليها من براوز، هتلاقي طبعا مفيش الا الشكل بتاعها اللي في المكتبة بتاعتها. اوكي اوكي، بعد كده لازم نضغط سيف. تمام، كده نروح للبي سي بي، بي سي بي لايبراري، نجيب كليك يمين عليها كوبي بروجكت. المكتبات بقى اللي احنا عملناها وكانت فاضية خالص، نضغط على المكتبة بتاعتنا، نروح بي سي بي لايبراري. طبعا عمل لك هو مكتبة فاضية اللي انت لسه معملتش فيها حاجة، نضغط هنا كليك يمين بيست وان كومبوننت. تمام، وبعد كده بدوس سيف. المكتبة التانية بقى اللي هو حطها لي علشان هي كانت لسه جديدة فاضية خالص، هعمل لها ديليت. طبعا هي فاضية. تمام، وادوس برضو سيف. وبعد كده بروح للسيماتيك، سيماتيك لايبراري، كليك يمين كوبي بروجكت، سيماتيك بتاعتنا سيماتيك لايبراري، نضغط كليك يمين بيست، ونضغط برضو نشيل الكومبوننت اللي كانت موجودة قبل كده اللي ملهاش لازمة اللي هي يعتبر فاضية. تمام، بضغط عليها، نضغط سيب يا جماعة. لو لقيت الشكل بتاعها مش موجود أو متغير معاك، لو في عدد موجود معاك بتضغط بس هنا كليك واحد. تمام، بعد كده بتضغط سيف. احنا كده خلاص نقلنا الكومبوننت عندنا وبقى عندنا في المشروع بتاعنا ال ESCP. تمام، بضغط هنا عليها كليك يمين كلوز بروجكت، يقول لي سيف، أقول له لأ. أنا كده في المشروع بتاعي بقى عندي وان كومبوننت ده. طبعا هتلاقي في مكتبة هتفتحها هتلاقي نفس الشكل اللي اتفتحت معاك دوت، هحطها لك تحت الفيديو. هتلاقي بقى فيها معظم الحاجات اللي هنشتغل فيها على طول. هتعمل نفس الطريقة اللي احنا عملناها دلوقتي علشان ما افضلش اكرر الحركة كذا مرة ونطول من وقت الفيديو. لا، هي نفس الحركة اللي هتعملها بالظبط. هتنقل المكتبة دي هنا والمكتبة دي هنا، حتى الشكل ال 3D هتلاقيه موجود معاها جاهز، مش هتلاقي حاجة من غير الشكل ال 3D بتاعها. انت هتاخدها على طول تنقلهم هنا. حتى ممكن تعمل لهم على طول، هتلاقي المكتبة مثلا مفتوحة كده معاك، تعمل لهم كنترول A تحددهم كلهم، كنترول C تحددهم كلهم، تيجي هنا تنقلهم على طول مرة واحدة، تعمل لهم بيست، والناحية التانية تعمل لهم بيست. تمام، بس كده. بس تأكد الأشكال كلها مظبوطة، ما تنقلش حاجة وتحط لها مكتبة تانية. تمام، أو ممكن تنقلهم واحدة واحدة اللي يريحك. أشوفكم الفيديو الجاي إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.